قصة فندق كرايزنت. أشباح وأصوات غريبة، أجهزة كهربائية تعمل لوحدها، واحتفال وراقصين، شهادات موظفين ونزلاء، وقصص أشبه بالخيال. يقع فندق كرايزنت في ولاية لوس أنجلوس، ويعد هذا الفندق من أكثر الفنادق شهرة، ومعروف عالميا بأنه أكثر الأماكن المسكونة على مستوى العالم. شيد عام 1885 وبدأ العمل به كفندق، ولكنه تعرض بعد فترة للإفلاس، ثم تم استخدام المبنى لاحقا كمدرسة، وتم بعدها عرضه للبيع، فاشتراه طبيب يدعى نورمان بيكر، وذلك عام 1937، وافتتحه كمركز طبي لعلاج مرضى السرطان. المثير للجدل أن نورمان لم يكن طبيبا في الأصل، ولا يعرف شيئا عن مهنة الطب، ولكنه استطاع إقناع مرضاه بأنه قادر على شفائهم. ولسوء حظ المرضى لم يدخل أحد منهم ذلك المشفى إلا ومات، وكان هناك قبو ضخم أسفل المبنى يتم وضع الجثث به. وبعد فترة تم القبض على الطبيب المحتال ووضعه في السجن، وأغلق المكان. مرت الأعوام، وفي عام 1946 اشترى المكان مجموعة من رجال الأعمال من أجل تحويله إلى فندق، وهنا بدأ فيلم الرعب. صرح العديد من الموظفين والنزلاء بروايات مرعبة ومواقف مخيفة حدثت بين جدران الفندق، حيث قالوا بأنهم رأوا أشباحا تتجول داخل المكان، لدرجة أنهم أطلقوا على كل شبح اسما محددا. أحد الأشباح كان ذو شعر أحمر، وكان يتحرك في المبنى وكأنه مالكه، وقيل أنه كان أحد العمال الذين شاركوا في تشييد المبنى قبل أن يختل توازنه في أحد الأيام ويسقط ويلقى مصرعه، وكان يتسبب دائما في حدوث أعطال في الكهرباء واختلاق ماس كهربائي، وكان أيضا يصدر أصوات طيور جارحة. والغريب أن تلك الشهادات قد أجمع عليها جميع الموظفين في الفندق، وأيضا النزلاء. وصرح أيضا بعض الشهود أن هناك أيدي تخرج من مرايا الحمام، وتم الإجماع على هذه الشهادات أيضا. وفي يوم من الأيام خرج أحد النزلاء مسرعا متوجها لاستقبال الفندق، يصرخ بأن هناك كائنات غريبة في غرفته تهاجمه، ولكن لم يجد العاملون شيئا. وفي اليوم التالي خرج نزيل آخر مسرعا وهو يصرخ بأن حوائط الغرفة ملطخة بالدماء، ولكنه لم يكن يكذب، فثيابه بالفعل كانت مليئة بالدماء. ولم يكن هذا الشبح هو الوحيد داخل الفندق، فالعمال والنزلاء بالطابق الثالث قد أجمعوا أن هذا الطابق يظهر به شبح ممرضة تجر نقالة، وتظهر في 11 مساء. وعرف أنه في هذا الوقت كانت تنقل جثث المرضى المتوفين إلى قبو الفندق حيث تقع المشرحة، ومن لم يرها كان يسمع صوت تحرك النقالة على الأرض. شبح آخر في الفندق بنفس الطابق حيث توجد المغسلة التي تغسل بها ملابس النزلاء. لم يكن العاملون يستمرون في الوظيفة سوى عدة أيام فقط، ففي الليل تعمل الغسالات الكهربائية وحدها دون أن يديرها أحد، وطلب من عمال الصيانة حل ذلك الأمر، ولكن دون فائدة. كذلك في الغرفة 419 أشار العديد من النزلاء والعاملين لوجود شبح سيدة في تلك الغرفة تدعى فيادورا، سيدة مسنة يظهر عليها أعراض المرض والهزال، وعندما كان أحدهم يدخل إلى الغرفة كانت تقول: أنا فيادورا، أنا مريضة بالسرطان وسوف أشفى منه، وفجأة تختفي تماما. وأيضا في بهو الفندق نجد شبحا آخرا لشخص يرتدي بذلة كاملة وقبعة. من رأوه قالوا أن ثيابه تعود لعام 1900 تقريبا، وغالبا يجلس على درج الفندق ولا يستجيب لأي محاولات للتواصل معه، ويختفي فجأة كما ظهر فجأة.
أما في المطعم فهناك شبح خاص به، حيث رأى العمال والنزلاء مجموعة من الراقصين يتجولون في المطعم صباحا، وأشار العمال إلى أنهم في أحد أيام الاحتفال بالكريسماس وجدوا كافة الهدايا التي وضعوها قد نقلت لمكان آخر، وأعيد ترتيب الكراسي بحيث تلتف بشكل دائري حول الشجرة داخل الفندق. وروت إحدى العاملات أنها كانت تقف أمام المرآة ورأت في انعكاس صورتها عريس وعروس داخل المرآة، ومثلما ظهرت الصورة فجأة اختفت فجأة. ولكن يظل القبو أحد الأماكن الأكثر رعبا داخل الفندق، حيث كان يحوي على المشرحة الخاصة بالطبيب الكاذب الذي امتلكه من قبل. ومعظم الموظفين بالفندق أقروا بأنهم قد تلقوا العديد من الاتصالات الهاتفية من القبو، وفي العديد من المرات كان يخشى الموظفون أن يستجيبوا لدقات الهاتف، فمن استجاب منهم للاتصال أقر بأنه قد سمع إما أصوات صرخات أو أصواتا غير بشرية على الإطلاق. ومن نزل من العمال إلى القبو أقر بأنه قد رأى الطبيب نورمان وهو يسير بشكل متوتر ويرتدي معطفا أسود اللون ويهرب من شيء ما غير مرئي. كانت تلك بعض من الشهادات التي رواها الموظفون والنزلاء ممن خاضوا هذه التجربة المرعبة. أعزائنا المتابعين، وصلنا إلى نهاية المشوار في ذلك الفندق المسكون. تابعونا في قناتنا الصوت الفريد الوثائقية على اليوتيوب. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد، عندما ينسج الصوت معنى الحرف.